Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan bihudurikum ayyuhal hadirun al-kiram fi haza muntada. Ismi Nur Safinah Muhammad Nur, Raisatul Jirsah al-Yawm, sa'uqaddimu amamakum munaqashah ra'i'ah tahtal mawdu' kisah min asy-syakhsiyah an-najihah. Tayyib, kama arafna anna kasir min qisas an-nas an-najihina fi mukhtalif al-majalat mislu riyadah, ta'lim, teknologiya, tabiban wa ghairu zalik. Walakin najah laysa amrun sahlan. فهو يحتاج إلى السعي والاجتهاد والمثابرة والمقولة شهيرة طريق الألف ميل يبدأ بخطوة. اليوم ضيوف الكرام يناقشون عن قصة من الشخصية الناجحة. معي الأول ضيوف الكرام يعني بروفيسور دكتور نور الحسنى كمال من وظيفة في تعليم ولاية بيراء. كيف حالك دكتور نور الحسنى؟ الحمد لله أنا بخير. طيب، الثاني ضيوف الكرام دكتور ياسمين رزالي من نفس الجامعة وأيضا محاضرة في الجامعة التكنولوجية ماليزيا. صباح الخير دكتور. صباح النور. الثالث ضيوف الكرام سيدة نور الشاشة عزتي كالمديرة الرياضة من معهد الدولة الرياضي. هذا لقاء أول لنا، أليس كذلك يا سيدة؟ نعم، لقاء مبارك إن شاء الله. إن شاء الله. سعيد بالتعرف بكم. أولا السؤال إلى بروفيسور دكتور حسنى، يمكنك أن تخبرنا عن مهم الجهاد في كل النجاح؟ شكرا لرئيس الجلسة. قبل ذلك قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بمثل هذا فليعمل العاملون. صدق الله العظيم. Surah As-Saffat ayat 61. لقد تبين لنا من الآية الكريمة السابقة أن الجهاد يحصل على النجاح. سأشارك بعض قصص نجاح الدكتور أمالينا في تعليمها. نور أمالينا من كوتا بهارو هي الطفلة واحدة للصبر حسن وتي بكري. حقيق نتائج ممتازة في امتحان استند نجاحه في امتحان شهادة التعليم الماليزي العام 2004. هي يصل 17A. بعد ذلك حصلوا على درجة البكالوريوس في الطب من جامعة إدنبرغ سكوتلاند في سبتمبر عام 2007. بعد تخرجه من جامعة إدنبرغ في يوليو عام 2013 حصلوا على درجة الماجستير في جامعة كامبريدج، وتم تدريبه كطبيب مبتدئ في المستشفى جامعة كامبريدج لمدة عامين، ثم انتقل إلى جامعة إمبريال كوليج لندن في أغسطس عام 2015 لطبيبة جراحين، وهي تشارك في تخصيص الثدي وبلاستيك والجراحة العامة، وقد عملت في مستشفى سانت ميري ومستشفى تشيلسي ومستشفى تشيرينغ كروس. أعجب هذه القصة من دكتور أمالينا. كيف أن دكتور أمينودين باكي كرئيس تعليم؟ دكتور بوتو أمينودين باكي ولد في قرية في تيمور بيراء في 26 يناير 1926 وتوفي في 25 ديسمبر 1965. إنه رئيس التعليم الماليزي والمدير العام السابق للتعليم الماليزي. في مجال التعليم كان أمينودين رائدا في مختلف جوانب التعليم مثل
المناهج والإدارة وجوانب اللغة التمهيدية وفلسفة التعليم الوطني وحتى جميع جوانب التعليم الوطني. شكرا بروفيسور دكتور حسنى على شرح واضح. هلا وعلى ذلك كطالبة الجامعة أنا متحمسة جدا لتحكي النجاح كالقصة قبل ذلك. وعلى سؤال الأخير في مجال العلوم والتكنولوجيا، كما عرفنا أن داتو شيخ مظفر أول رائد فضاء ماليزيا ونجاحه يحتمل ماليزيا في العالم. كيف هو يحصل على النجاح الفلكي؟ شكرا لرئيسة الجلسة. ولد دكتور الشيخ مظفر شكر المصري بن شيخ مصطفى 27 يونيو 1972 في كوالالمبور. هو جراح عظامي ماليزية مسلم. أكملت تعليمها في المدرسة الثانوية في كلية العلوم مرة في موار جوهر، ثم تابع دراسته في الطب والجراحة في كلية طب كوربنجا في ملبن بالهند. صعد إلى محطة الفضاء الدولية في المهمة بحثية من الحكومة الماليزية في 10 من أكتوبر 2007. قام خلالها بتجارب حول سرطان الكبد والدم، وعاد إلى الأرض في 21 من أكتوبر 2007. قال رئيس الوزراء الماليزي عبد الله أحمد بدوي يوم الاثنين 22 من أكتوبر 2007 المشاركة ماليزية في صناعة الفضاء تعد جزءا من جهود أكبر لتحقيق هدف رؤية عام 2020، وهو تحويل ماليزيا إلى دولة متقدمة. قدم رائد الفضاء بعض النصائح للشباب المسلم قائلا: يجب أن تتعلموا بجد كبير لتحقيق حلمكم، ويجب أن تحلموا بأحلام كبيرة. بعد ذلك دكتور مزلين عثمان من الشخصية العلوم مشهور في ماليزيا. يمكن أن دكتور ياسمين اشرح عن دكتور مزلين؟ الشخص التالي الذي أريد أن أخبره هو دكتور مزلان عثمان. ولدت في سرمبان ماليزيا، ودرست في مدرسة داخلية في سرمبان إحابة الرياضيات والعلوم منذ الصغر. ولدت في 11 ديسمبر 1951 في سرمبان ماليزيا، ودرست في مدرسة داخلية في سرمبان. دكتور مزلان عثمان هي عالمة فيزياء فلكية ماليزية. عملت في عدة مشاريع بلادها ماليزيا، وحاليا هي مديرة لمكتب الأمم المتحدة لشؤون القضاء الخارجي في فيينا. شكرا دكتور ياسمين على معلومات عن دكتور مزلان وبروفيسور شيخ مظفر التي تعطينا الإلهام. في ماليزيا الرياضة مشهورة لدى المجتمع مثل كرة القدم، كرة الريشة، سباحة، تنس، إطلاق النار وغير ذلك. السؤال إلى سيدة شاشا، الشرح ثمرة الاجتهاد صحيح؟ نعم، كما أنزلنا من قصة داتو لي تشونغ وي، هو لاعب رابع كرة الريشة الماليزية بعد رسلين هاشم، راشد صديق، ووong تشونغ هان. يبدأ نشاطه في الرياضة من سنة 2000 ويتقاعد في 13 يونيو 2019. أعلن اعتزاله لاعب كرة الريشة الوطني بسبب مشاكله الصحية، وأيضا في وقت نفسه القول إنه يريد إعطاء الناس الفرصة لخدمة البلاد. بسبب النجاح في الرياضة فقد حصل على الدرجة داتوك التي منحها رئيس الوزراء السادس
Datuk Seri Najib bin Tun Abdul Razak. وصف داتو لي تشونغوي الرحلة بأنها كتوة عملاقة لكل أبناء ماليزيا وقال إنه يأمل أن يكون فيما يقوم إلهاما لأبناء وطنه. آخر الكلام من سيدة شاشا. ما هي أمالك لدى المجتمع خصوص للشباب يريدون المغامرة في الرياضة؟ أمل لدى المجتمع خصوصا بالنسبة للشباب المهتمين بالتعلم والناجحين أيضا في مجال الرياضة في نفس الوقت يمكنكم تعلم من الالتزام بالتذكير على كليهما. إذا كنتم حكيما في تقسيم الوقت لكليهما فاستحققوا جميعا نجاحا في التوازن، لأن الرياضة لا تمنعنا من نجاح في التعليم والعكس، كما قال الحكماء العقل السليم بالجسم السليم. شكرا سيدة نور شاشا. بعض الناس قد لا يبالي ولكن علمنا الرياضة مهمة على الوطن. آخر الكلام من بروفيسور دكتور حسنى ودكتور ياسمين خصوص في مجال التعليم والعلوم. ما أملكما على المجتمع؟ أتمنى يستلهم الماليزيون من نجاحات غيرهم حتى نتمكن من تحقيق أو إنشاء نجاحنا لبناء مستقبلنا وبلادنا. يجب أن يكون الأشخاص الذي تحدثت إليهم مثالا لجميع الماليزيين وخاصة الشباب، لأن ماليزيا لا تنسى أن تفتقر إلى الأشخاص الذين ينجحون في العلوم مثل الفيزياء والبيولوجيا والكيمياء وعلم الفلك. شكرا لكم لبروفيسور دكتور نور حسنى ودكتور ياسمين وسيدة نور شاشا على قصة الشخصية الناجحة. وخلاصة القول مهما كان الأمر فالسابق لدينا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أسوة حسنة وشخصية الناجحة على دعوة الإسلام. يجب على كل مسلم ومسلمة اقتداء والتأسي برسول الله صلى الله عليه وسلم. قال تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. سورة الأحزاب الآية 21. هذه الآيات تحثنا على التأسي برسول الله صلى الله عليه وسلم في كل نواحي حياتنا من أقوال وأفعال وأحوال. انطلق من ذلك أعمل 4 قاعدة. الأول الدعاء وجهاد واستقامة وتوكل على الله. إن شاء الله يصل على النجاح. من قصص الناجحين مع اليقين بالله. والله أعلم وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.